حلوة بأربع مكونات فقط وبدون بيض، كتجي لذيذة بزاف وسهلة في التحضير. غادي نحتاجو الكاس كبير ديال الدقيق الابيض، كاس كبير ديال بودره اللوز، كاس الا ربع ديال السكر glacé او سكر بودره، ونصف كاس زيت النباتية. غادي ناخذ اناء وغادي نوضع فيه المكونات كاملة، وغادي نضيف لهم الزيت النباتية، وغادي نبدا كندخل الزيت في المكونات الجافه الاخرى. كنبقى كندخل الزيت او كنبسبس الدقيق بالزيت حتى كنحصل على هذا الشكل. ملي كنجمعو بيديا كنحس انه هو كيتجمع، الا ضغطت عليه مزيان غادي يتجمع. وغادي ناخذ الملعقه ديال ال glace، غادي نبدا نوضع فيها شوية ديال الخليط، كنعمرها مزيان، غادي نضغط عليها وغادي يخرج ليا الشكل ديال boule ديال ال glace. وغادي ندخلها الفرن شاعل على 180 درجه. انا غادي نزينها باش تبان بحال des boules ديال ال glace، غادي نزينها بشوية ديال الصوص ديال ال fraise. هذا هو الشكل النهائي ديال الحليوه ديالنا.